اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا، وجيتكم بواحد الكيكه ديال الشوكولاته غزاله كتجي مسقيه ديال تحميره الوجه اكسبريس، كتعجب الوليدات الصغار، تحطيها لضيافك توجديها ككيك يومي. شي حاجه غزاله وما تعكزيش عليها، ومكوناتها ساهلين وبساطين وناجحه من اول تجربه. فندوزوا المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه للمكونات ندوزهم معكم هكذا على السريع باش حتى الفيديو ما يجيكمش طويل. غنحتاجو جوج بيضات بدرجة حرارة المطبخ ويكونوا الحجم متوسط. دائما من نبغيو نديرو الكيكة نجبدو البيض هكذا قبل بوقت لضمان نجاح الكيك ديالنا. غنستعمل فلان كراميل، صراحة كيعطيها مذاق زوين بزاف ومختلف على الدانون، لكن الا ما كانش متوفر عندكم فممكن تستعملوا دانون، لكن يستحسن انكم ديروا هاد فلان هذا حيت فعلا كيعطيها مذاق زوين بزاف وكثافه حتى هي زوينه. وقبيصه ديال الملحه اللي ضروري منها. بالنسبه لي انا اكتفيت عبرت بكاس ديال فلان، لكن ممكن تعبروا بكاس العنبه، فكنحتاجوا كاس ديال العنبه السكر. درت كاس ونص من هذا حيت راكم عارفين هذا الكاس هذا صغير. هنا زهق لي المقطع ديال ضفت نصف كاس عنبه ديال الزيت، ودابا غندوز نضيف كاس الا ربع ديال الحليب. بالنسبه للعبار اللي كنقول لكم فراه بكاس ديال العنبه، والحليب حتى هو كنت مخرجاه من قبل. هنا غنضيف جوج معالق كبار عامرين مزيان بهاد الكاكاو مور. كي شفتوا معايا كنضيف جميع المكونات في الاول وكنخلط، كيبقى لي غير الدقيق والخميره كنضيفهم هما الاخرين. يعني طريقه سهله وما كديرش، يعني ما كترونوش الكوزينه ديالكم، لكن صدقوني كتعجب الوليدات الصغار، كتجي فازقه، كتجي غزاله وناجحه. يعني ممكن ديروها كيكه كيف ما ممكن انكم ديروها طارط، حيت مكوناتها كيشتو معايا راهما بساطين وكتجي ناجحه. انا جربتها بجوج ككيكه وكطارط، فعلا كتجي غزاله. صافي هنا كيشتو معايا ضفت واحد ساشي ديال الفاني، وعندوز نطحن كل شيء مزيان حتى يذوب السكر وينسجموا لي العناصر مزيان. كنستمر. ممكن ديروا الخلاط الكهربائي، ماشي الخلاط، المهم هذاك خلاط كهربائي الاخر ضرب الكهربائي، لكن انا كنكتفي بهذا. بيني وبينكم كتعطي النتيجه ديالو زوينه. ضفت الدقيق تدريجيا والخميره الكيماويه من فئه 15 غرام. هذه هي الكثافه اللي خاصو يكون عليها الخليط. بالنسبه للدقيق ما عطيتكمش بالضبط حيت دائما كنقول لكم كيبقى على حسب حجم البيض، على حسب الطحين واش كيشرب ولا ما كيشربش، بزاف ديال الحوايج كيدخلوا فيها، فهذا هو القوام اللي خاص تكون عليه. انا استعملت هاد الصينيه هذه اللي العبار ديالها 35 على 25. كيجي العبار مزيون وما كتجيش الكيكه عاليه بزاف وما كتجيش رقيقه. ممكن ديروها في القالب ديال 24 كيف ما ممكن ديروها في القالب ديال 22. لكن كيختلف فقط السمك او العلو ديال الكيكه، هذا هو اللي كيختلف. صافي انا هانتوما شفتوا يعني كنسرحها بالعود ديال الخشب وغندخلها للفران طيب على النار 170 160، ما تكونش العافيه مجهده. بالنسبه للناس اللي عندهم الفران الغاز فانا كنطيبها من تحت حتى كتشبر راسها، عاد كنشعل عليها من الفوق. كيشتو معايا يعني ما كنخليهاش تحمر بزاف، واخا تحمرت لي من واحد الجهه ومؤخرا ولا الفران كيفايلي بزاف خليتها حتى بردت تماما. عاد كندوز نقطعها. كيشتو معايا كنقطعها. فكيشتو معايا بالنسبه للكيكه راها بارده تماما، فباش غنسقيها خاص يكون طايب. عندي الماء طايب تقريبا كاس ديال العنبه اللي غنضيف عليه معلقه كبيره مع مراش ديال قهوه سريعه الذوبان. ممكن تكثروا او لا تقلوا على حسب الذوق ديالكم، واش كيعجبكم المذاق مجهد ولا خفيف. غنضيف عليها واحد معلقه ديال السكر، ممكن تفاداوها لكن انا بالنسبه للكيكات كيعجبوني حلوين. كي كنقول لكم دائما كنحرك مزيان حتى يذوبوا العناصر. كيشتوا يعني راه الماء طايب. غنحتفظ بها على جنب وغنجيب واحد المشوى باش نتقب مزيان الكيكه ديالي هكذا تشرب لي مزيان هاد القهوه هادي والسكر وتجي الكيكه فازقه مزيان.
وبالنسبه كنقسمها ملي كتبرد باش ملي كنبغي نقطعها راكم عارفين كتخسر الكيكه بمره من وجهها وما كتجيش زوينه في المنظر. فلهذا كنقطعها قبل ما نسقيها وقبل ما نعمل لها الكاناج من الفوق. احسن طريقه انكم ديروها الطريقه هذه، تسناوها تتبرد وسقيوها بسقوه تكون طايبه سخونه مزيان. عندي هنا 100 غرام ديال الشوكولاط وعندي 100 مليلتر ديال الكريمه ديال الخفق. بالنسبه للشوكولاط ضفت عليه واحد معلقه صغيره ديال الزيت، درته في الميكرووندا، انا ذوبته غير في الميكرووندا. صافي كنحرك مزيان حتى يبان لي الشوكولاط داب. الا كان باقي خاصو فردوه سخنوه، ممكن تسخنوه في بان ماغي اللي يناسبكم. انا كتجيني ميكرووندا سهله فكنديرو في الميكرووندا. فمن بعد ما داب مزيان الشوكولاط كنضيف عليه 100 مليلتر ديال كريمه الخفق. علاش؟ حيت انا بغيت الكاناج ديالي يكون خفيف ويدخل وتشربوا الكيكه. الا بغيتو الكاناج يكون ثقيل ويجي شاد راسو فكديروا 100 غرام ديال الشوكولاط عليها 50 مليلتر ديال الكريمه. انا سبق لي وجدتها بكاناج ثقيل، وهذا الكاناج هذا راه خفيف وكيجي يعني كتشربوا الكيكه. هذا علاش درتو معاكم. الا بان لكم بحال هكايا راه ماشي خاسر، خاصو غير يتحرك مزيان ويولي سخن ويولي سائل وفيه واحد لا بغيونس مزيونه. ها نتوما كيشتو معايا هذا كاناج كيكون خفيف وملي كنسقيو به الحاجه كتشربوا. صافي غنسقيها مزيان حتى تشربوا مزيان الكيكه وكتجي فعلا فازقه وكتجي مسقيه للناس اللي عزيز عليهم الحاجه تكون راويه. صافي كنوزع بطريقه متساويه وراه ما يبقى حتى حاجه، يعني الكيكه كتمتصوا بشكل كلي. وراكم عارفين هنايا راه الكناج راه هو كيخصو يكون سخون. صافي انا نخلي معكم واحد الطرف ديال الفيديو ديال سبق لي وهاد الكيكه درتها، يعني كنديرها بزاف. درتها بكناج ثقيل كي عاد تشوفوا يعني القوام ديال الشوكولات كي كيبان، واللي يناسبكم نتوما ديروه. انا مره كنديرها هكا مره هكا. انا بالنسبه لولادي بغاوها فازقه بزاف فعليها خدمت هاد النهار هذا بكناج خفيف وكفكره علاش لا. الناس اذواق واللي عجبته شي حاجه يديرها. صافي كنحاول نوزع بطريقه متساويه، كنخويه في النهايه كله وكنحاول ندخل في هذاك مني قطعتها يعني راه كيدخل معاها سواء السيرو ديال القهوه سواء هذا الكناج هذا. صافي ودابا كنخليها تتبرد تماما، عاد كندوز نزينها بداك الشيء اللي متوفر. صافي كي شفتوا يعني راه سائل. هذا هو مقتطف من الفيديو اللي قلت لكم الا بغيتوا القوام ديال الكناج يجيكم شاد راسو فكيكون على هذا الشكل هذا، لكم الاختيار. صافي كتكون هذه هي النتيجه النهائيه ديال الكيكه اللي حضرت معاكم. كي شفتوا كتجي زوينه كتبان فازقه ومسقيه، شي حاجه واعره. حطوها بوجهكم حمر سواء لضيافكم سواء لوليداتكم، شي حاجه زوينه بزاف وجربوها على حسابي. فعلا كتجي زوينه بزاف وسبق لي وحطيتها في ستوريات الواتساب وسولوني عليها، هاني تقاسمتها معكم. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر. شكرا بزاف للمتابعه ديالكم، مع السلامه، تبقاو على خير.